كنقلبوا على 10 ديال الناس باش نكوتشيهم. غادي نختاروا 10 ديال الناس اللي غادي نكوتشيوهم المدة ديال ال coaching عام. غادي نبقاو نديروا معاهم مكالمة مرة في السيمانه، غادي نكوتشيهم انا وانس باش ال minimum في ال période ديال 3 شهور حتى 6 شهور الجاية غادي يديروا 1000% ديال داكشي اللي غادي يديروا دابا. واخا ما عرفت شحال تكون كدير 3 شهور 6 شهور الجاية دير 200%، هادشي الا كنتي كبير. شي واحد اللي صغير 1000% بسهوله. فهاد ال coaching هذا كنركزوا على بزاف كيفاش تحط التركيز ديالك وكيفاش تزيد ال performance ديالك. هاد التجربة هادي غادي تكون كاملة مصوره. please الا ما كنتيش باغي تصور، لان المكالمات كاملة غادي تصوروا باش يتبارطاجيو مع ناس اخرين. الا ما كنتيش باغي تصور وما كنتيش باغي تطلق ال cam ديالك حتى انت تبان، طرح اسئله، تجاوب معنا، عندك شي مشكل نعاونوك، please بلا ما تسجل ما كنتش باغي تصور. الشروط اللي خاص يكونوا في هاد الناس هادو اللي بغينا نختاروهم: اول شرط تكون كدير اكثر من 5000 دولار في الشهر. please الا كنتي كدير اقل من 5000 دولار في الشهر، please بلا ما تصيفط لينا. وحاجه مهمه، رجع للمفيد club.com تقرا، راه داكشي كافيك باش تفوت 5000 دولار في الشهر. ملي تولي تدير اكثر من 5000 دولار في الشهر، مرحبا بك. حاجة اخرى مهمه، هذا ال coaching هذا ما عندوش علاقة بال e-commerce. سواء كنتي كدير ال e-commerce وخدام شي حاجة اخرى في ال online، ال offline، هذا ال coaching هذا كيهمك. باش غادي نختاروا هاد ال10 الاولين اللي غادي يكون عندهم اسبقيه، هو تكون كتعرف شي واحد من صحابنا. كلما كنتي كتعرف شي واحد من صحابنا اللي يقدر يدوي معانا يقول لنا please acceptez فلان، راه كنعرفوا فلان مزيان كذا كذا، عندك الاسبقيه باش تختار. كاين بزاف ديال الناس اللي غادي يقول لنا خويا سيمو هادشي راه سميتو الوجهيات. please guys، هاد التجربة هادي بغينا نبداوها مع الناس المقربين لينا بزاف، وبغينا نسيليكسيونو الناس المقربين لينا بزاف، لان غادي نبارطاجيو معاهم شي حوايج اللي صراحة ما نقدروش نغامروا انها تخرج. الا كانوا فيك هاد الشروط هادو، غادي تصيفط لينا في هاد الايميل هذا اللي هنا لتحت، mentor@simolife.com. صيفط لينا شكون انت، اشنو كدير، شكون اللي كتعرف صحابنا. حاول هذوك اللي كتعرف من صحابنا دوي معاه، قول ليه كونتاكتينا، راه بلي تتعرفوا مزيان. ولا ما كتعرف حتى شي واحد، حاول تكون متميز. علاش غادي نقبلوك نتايا؟ اشنو اللي متميز فيك نتايا حتى غادي نقبلوك من هاد الناس هادو؟ غنختاروا 10 ديال الناس اللي غادي يكونوا ان شاء الله من المحظوظين اللي غادي نكوتشيوهم انا والسيمو لايف. هذا ال coaching غادي يكون عبارة على واحد ال weekly calls، يعني كل سيمانه ان شاء الله غادي نديروا مكالمات اللي غادي تكون جماعيه. ولكن هاد الناس هادو خص يكون فيهم واحد الشروط، لان هاد ال coaching هذا غتكون ان شاء الله la durée ديالو اكثر من عام. وهاد الشروط هذه: اول شرط هو انه يكون كيدير اكثر من 5000 دولار. ثاني شرط هو انه يكون عنده شي وسيط اللي يقدر يتوسط ليه باش نقبلوه في هذا ال coaching. هذا ال coaching شنو هو الهدف ديالو؟ الهدف ديالو هو انه نزيدو من ال performance ديالك ونزيدو من ال focus ديالك والانتاجية ديالك ان شاء الله باكثر من 1000% من داكشي اللي كدير دابا. هادشي غادي يبان لك نهار على نهار، شهر على شهر، سيمانه على سيمانه، ان شاء الله حتى توصل النتيجة اللي بغيتيها. هاد ال coaching هذا ما غيكونش كاي coaching فايت دزتي منه ولا عرفتيه، لان vraiment spécial وغنبارطاجيو معاك شي حوايج اللي غتكون نادره. لهذا الا كان شي واحد اللي توسط لك باش تكون واحد من هاد ال10 هادي كان افضل، وغادي تعطينا حنايا واحد الثقة اللي غادي نثيقوا فيك ونختاروك تكون واحد من هادو. الا كانوا فيك هاد الشروط هادو، please غادي تصيفط لنا ايميل في mentor@simolife.com. هاد الايميل هذا حاول انك تعطي فيه le maximum، شرح لنا فيه le maximum عليك، présenter فيه راسك، شنو هي الحوايج اللي نتايا باغي على قبلهم دير واحد ال coaching معنا، شنو كدير دابا، شنو فين حاصل دابا، فين باغي تزيد، شنو هما les objectifs ديالك. وإلا ما كانش عندك شي واحد اللي توسط لك، يستحسن هنا انك تعطي le maximum باش تقنعنا، وان شاء الله غادي تكون واحد من هاد المختارين هادو من هاد ال10. تحياتي لك.